السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ جيت نصايب معكم البطاطا ديالي، نعمرها بواحد الطريقة زوينة، واحد الحشوه زوينه، كلشي كيبغيها، الكبار والصغار كلشي كيحماق عليها ما شاء الله. ندير البطاطا ديالي، جبت جوج بطاطات تبارك الله، راه بطاطات كبار راه كيديروا بزاف. درت لهم المليحه، شوية الزعتر، شوية الازير وشوية الزيت، ودخلتهم للفران وخليتهم حتى طاحوا مزيان، تطابوا، وعاد خرجتهم. داكشي اللي خويت منهم، البطاطا اللي خويت منهم ها هي، جبتها سلقتها، ما ترميوهاش، سلقتها وغنزيد نزيدها مع la sauce اللي مصيبة وغادي نعمرهم بها. هنا عندي فلفله الوان، عندي بصيله، عندي شوية ديال البزار، شوية ديال القزبر حبوب، وهذه كفيته حتى هي دايرة شوية الزعتر وشوية ديال القزبر حبوب، ومشحراهم مزيان، والفرماج كنعمرو، والفرماج وغادي نعمروها، كتجي زوينة زوينة بزاف. والكريمه هي انا خديتها، اللي بغى يصايبها في الدار راها ساهله، كتصايبها فرماجه وحليب ومعلقة ديال الدقيق وصيبيها ونص ديال الحليب. انا راه جبتها واجدة، هانتوما معايا حتى نعمرها ونرجع نوريكم. هانتوما من بعد ما خلطنا داك الحشوه ديالنا كاملة، البطاطا، الفلفله، الكفتة، كلشي بالقوام ديالو، بالعطريه ديالو، كلشي. دابا غادي نبدا نعمر معاكم، هانتوما معايا وغنوريكم. حنا درنا فيها الكريمة ديالنا وغادي نبقاو نعمرو البطاطا ديالنا بحال هكا، غنستمروا بالتعمار. هانتوما كتجي زوينة زوينة بزاف، كتحمق البنات والله الا كتجي واعرة واعرة فنه. هانتوما نعمروها هانتوما، ومن بعد ما نكمل انا غادي نولي معاكم. هانتوما البنات من بعد ما عمرنا البطاطا ديالنا وصايبنا لها البيشامين ديالها، الفرماج، كلشي نصايب راه حقو وطريقو، راها ساهله، راها ما فيها حتى شي حاجة، كلشي صايبها ودغيا كتوجد حتى تقرب المغرب، وعاد ديروها ودخلوها للفران وخرجوها سخونة، تاكلوها بالصحة والراحة. ونبغي هذا الفيديو يتبارطاجا الكل، يتبارطاجا باكثر عدد باش كلشي بنو يستافد، وباش كلشي يدخل، وباش كلشي يطلع هذا الفيديو. راه واحد الحويجات زوينين وبنانين وجدوهم للفطور وكيبغيوها الوليدات بزاف، وكنبغيوها حتى حنا الكبار، وبالصحه والراحة. وهانتوما معايا حتى طيب وغنوريكم الشكل النهائي ديالها. البنات ها الشكل النهائي البطاطا ديالي كيفاش جات. جات واحد البطاطا كتحمر كتشهي. نوضو صيبوا البطاطا معمره، راه معمره على حقها وطريقها، وتحمرت في الفران، كتجي ساهله واقتصادية وكلشي كيبغيها وكلشي كيحمق عليها. ونبغيكم تبارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد، اكبر عدد، باش كلشي يدخل يستافد. وبصحتكم وراحتكم وفطركم بالصحة والراحة، وتحية لكم من القلب للقلب.